أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 تفجيرا. بسم الله تفجر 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 عقد المعدة، عقد المعدة المحصنة القديمة القوية المتينة تفجر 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 بأمر الله. كل عقد المعدة تفجر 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 بسم الله بقوة الله. تفجر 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 تفجيرا. عقد فم المعدة، كل عقد المعدة في عمق المعدة، في قلب المعدة، في جوف المعدة، في جوف المعدة تفجر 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 تفجيرا. تفجر تفجيرا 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 تفجيرا. تفجر عقد المعدة تفجيرا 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 تفجيرا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا تفجيرا تفجيرا. بسم الله تفجر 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 عقد المعدة. تفجر عقد المعدة، تفجر عقد المعدة، تفجر عقد المعدة. بسم الله تفجر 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 عقد المعدة. بسم الله فانفجرت منه 12 عينا. بسم الله انفجرت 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 عقد المعدة. انفجرت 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 عقد المعدة. أقوى عقد المعدة، أقدم عقد المعدة. انفجرت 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 بأمر الله. انفجرت بقوة الله، انفجرت بعزة الله، انفجرت بآيات الله. بسم الله تفجر تفجيرا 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 تفجيرا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 تفجيرا. بسم الله تفجر عقد المعدة، عقد المعدة، عقد المعدة، عقد المعدة. انفجرت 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 بسم الله. انفجرت بسم الله، انفجرت بسم الله عقد المعدة. انفجرت بسم الله عقد المعدة. انفجرت عقد المعدة. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله تفجر تفجيرا تفجيرا. وإذا الجبال نسفت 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 نسفت. بسم الله تنسف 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 عقد المعدة. تنسف عقد المعدة، تنسف عقد المعدة، تنسف عقد المعدة. بسم الله تنسف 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 عقد المعدة. تنسف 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 بسم الله. تنسف بسم الله، تنسف بسم الله. نسفا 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 بسم الله. تنسف عقد المعدة، تنسف عقد المعدة، تنسف عقد المعدة، تنسف عقد المعدة. كل عقدة في المعدة قوية متينة قديمة تنسف بأمر الله، تنسف بأمر الله، تنسف بأمر الله، تنسف بأمر الله. وإذا الجبال نسفت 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 نسفت. بسم الله تنسف عقد المعدة، تنسف عقد المعدة، تنسف عقد المعدة. نسفا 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 نسفا. بسم الله تنسف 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 بسم الله. عقد المعدة القوية المتينة المحصنة القديمة في عمق المعدة، في قلب المعدة، في جوف المعدة، في فم المعدة. تنسف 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 بأمر الله، تنسف بأمر الله، تنسف بأمر الله، تنسف بأمر الله. عقد المعدة، كل عقد المعدة، كل عقد المعدة، كل عقد المعدة. أقوى عقد المعدة، أقدم عقد المعدة. تنسف بسم الله القيوم، بسم الله الحي القيوم، بسم الله الحي القيوم، بسم الله الجبار. تنسف عقد المعدة، تنسف عقد المعدة، تنسف عقد المعدة. أقوى عقد المعدة، أقدم عقد المعدة. بسم الله نسفت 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 بأمر الله، نسفت بأمر الله، نسفت بأمر الله، نسفت بأمر الله، نسفت بأمر الله. عقد المعدة نسفت بأمر الله، نسفت بأمر الله، نسفت نسفت نسفت. كل عقد المعدة، أقوى عقد المعدة، أكبر عقد المعدة، أحكم عقد المعدة، أمتن عقد المعدة. نسفت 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 بأمر الله، نسفت بأمر الله، نسفت بأمر الله. بسم الله والله أكبر. فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت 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 فاحترقت. بسم الله تحرق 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 عقد المعدة، تحرق عقد المعدة، تحرق عقد المعدة. أقوى عقد المعدة تحرق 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 بسم الله. تحرق بسم الله، تحرق بسم الله، تحرق بسم الله. كل عقد المعدة، أكبر عقد المعدة، أمتن عقد المعدة، أقدم عقد المعدة. تحرق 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 بأمر الله. بسم الله والله أكبر. فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت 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 فاحترقت. بسم الله تحرق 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 عقد المعدة، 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 تحرق عقد المعدة. اللهم املأ عقد المعدة نارا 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 نارا. اللهم املأها نارا، اللهم املأها نارا، اللهم املأها نارا، اللهم املأها نارا.
اللهم املأها نارا وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم. بسم الله تقطع عقد المعدة، تقطع تقطيعا تقطع تقطيعا تقطع تقطيعا تقطع عقد المعدة عقد المعدة عقد المعدة عقد المعدة تقطع تقطيعا. عقدها مارد، عقدها كبير، عقدها ملك. بسم الله تقطع عقد المعدة، كل عقدة في فم المعدة، في جوف المعدة، في أقصى المعدة تقطع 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 تقطيعا. تقطع بسم الله، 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 تقطع بسم الله. عقد المعدة عقد المعدة عقد المعدة. في المعدة عقد قوية محكمة مغلقة قوية متينة معقودة بإحكام معقودة بقوة منذ الصغر. بسم الله تقطع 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 تقطيعا تقطيعا بأمر الله، تقطيعا بقوة الله، تقطيعا بعزة الله. تقطع عقد المعدة، تقطع عقد المعدة عقد المعدة تقطع بسم الله. فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت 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 فاحترقت. بسم الله والله أكبر. يصهر به ما في بطونهم والجلود، يصهر به ما في بطونهم، يصهر به ما في بطونهم، يصهر به ما في بطونهم. بسم الله تصهر عقد المعدة صهرا، تصهر عقد المعدة. بسم الله، بسم الله بأسرارها وقوتها، بلا إله إلا الله بأسرارها وقوتها. تصهر عقد المعدة، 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 تصهر عقد المعدة. بسم الله صهرت، بسم الله صهرت عقد المعدة. تصهر عقد المعدة، تصهر عقد المعدة، تصهر عقد المعدة. بسم الله صهرت عقد المعدة فصارت هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا هباء منثورا هباء منثورا هباء منثورا. بسم الله صارت عقد المعدة هباء منثورا. بسم الله تصير هباء منثورا. بسم الله تصير هباء منثورا. لا أثر لها، لا أثر لها، لا أثر لها. بسم الله صارت هباء منثورا. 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 كل عقدة في فم المعدة منعت من خروج السحر، حبست أخلاط عين وحسد، حبست أخلاط عين وحسد، حبست سحرا. بسم الله تصهر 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 بأمر الله، تصهر بأمر الله. بسم الله والله أكبر. يصهر به ما في بطونهم والجلود، يصهر به ما في بطونهم، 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 يصهر به ما في بطونهم والجلود، يصهر به ما في بطونهم والجلود. بسم الله تصهر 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 عقد المعدة، تصهر عقد المعدة، تصهر عقد المعدة، تصهر عقد المعدة. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا هباء منثورا هباء منثورا. بسم الله والله أكبر. من كل عقدة في المعدة حبست الأسحار، حبست العين والحسد، حبست العين والحسد، قيدت العين والحسد. بسم الله تصير هباء منثورا. بسم الله تصير هباء منثورا، تصير هباء منثورا، تصير هباء منثورا، تصير هباء منثورا، تصير هباء منثورا. بسم الله تصير هباء منثورا، تصير هباء منثورا، تصير هباء منثورا، تصير هباء منثورا. وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم فقطع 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 أمعاءهم فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم. بسم الله تقطع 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 عقد المعدة، تقطع تقطيعا، تقطع بأمر الله، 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 تقطع بقوة الله، تقطع بعزة الله، تقطع بآيات الله، تقطع بعزة الله وأمره وإذنه ومنه وكرمه. بسم الله تقطع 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 عقد المعدة، تقطع تقطيعا، تقطع تقطيعا، تفجر تفجيرا، تنسف نسفا، تنسف نسفا. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا، فقل ينسفها ربي نسفا. وإذا الجبال نسفت، وإذا الجبال نسفت. بسم الله والله أكبر. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت، وألقت ما فيها وتخلت، وألقت ما فيها وتخلت، وألقت ما فيها وتخلت. بسم الله تلقون ما في بطونكم من أسحار وأخلاط عين وحسد. بسم الله تلقون ما في بطونكم من أسحار وأخلاط عين وحسد. بسم الله تلقون ما في بطونكم من أسحار وأخلاط عين وحسد. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وأخرجت الأرض أثقالها. بسم الله قطعت العقد في المعدة، دمرت، نسفت، أحرقت، وخرجت الأسحار بأمر الله. بسم الله تخرج كل عين خبيثة استقرت في المعدة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد
يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أسأل الله تعالى أن ينفعكم بها. اكتبوا بعد استماعكم لهذا المقطع القصير ما الذي حصل معكم، وكرروه لمرة ومرتين وثلاث. إذا استمرت الضربات على مكان واحد فلا بد أن ينتهي كل شيء بإذن الله تعالى. ولا تنسونا من صالح دعواتكم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.